السلام عليكم. تحدينا العاصفة واستمتعنا بخريف جازان، رحلة لا تنسى. بدأناها من جبال رجال الماء. حياكم الله. بدأت رحلتنا بالنزول من جبل السودة شمال غرب مدينة أبها عبر عقبة الصماء التي تبعد قرابة 40 كيلومترا، المعروفة بشدة انحدارها وكثرة المنعطفات وخطورتها، مما يجعل القيادة فيها تحديا حقيقيا، إلا أنها تتمتع بجمال خلاب وإطلالة جميلة على تهامة. بعد نزولنا من العقبة وصلنا إلى وادي العوص الذي تتوزع في جنباته أشجار السدر ومزارع الذرة والدخن وبعض المنتجات الزراعية الأخرى والنباتات العطرية التي تشتهر بها المحافظات التهامية عموما. وصلنا إلى الشعبين العاصمة الإدارية لمحافظة رجال الماء، تبعد عن مدينة أبها تقريبا 45 كيلومتر، وهي المركز الإداري الذي تتجمع فيه الإدارات الحكومية. وجهتنا الأولى كانت إلى قرية رجال التاريخية، وهي من أهم الوجهات السياحية الرئيسية في منطقة عسير. نصلها عبر هذا النفق الذي يشق الجبال بطول يقدر ب1000 متر، مما يجعله من أطول الأنفاق في السعودية. وعبر هذا الطريق نتجه إلى قرية رجال وسط جمال المناظر المحيطة كما ترون، والأجواء التي لا زالت درجات الحرارة فيها في هذه الأيام مرتفعة بعض الشيء. تقريبا وصلنا إلى قرية رجال. قرية رجال التراثية التي تتميز بتاريخها العريق وقلاعها الحجرية الآسرة بعمارتها التي ما زالت تحتفظ بجماليتها الظاهر في أبراجها المطعمة بالمرو الأبيض ومتاحفها التاريخية التي تحكي لنا قصة من الزمن الماضي، وهي مدرجة من منظمة السياحة العالمية التابعة للأمم المتحدة على قائمة أفضل القرى السياحية في العالم. طريق جبل حسوة الذي يعد من أجمل الأماكن التي يمكن أن تزورها في رجال الماء وتستمتع بالمناظر الخلابة الجميلة عليه، حيث تكتسي جبال رجال الماء مع حلول شهر أغسطس من كل عام حلة خضراء بفضل استمرار هطول الأمطار الغزيرة على قمم جبالها، مما يؤدي إلى جريان أوديتها وتكون الشلالات الطبيعية، فلا يكاد أن يفرق المشاهد بين جبالها وسهولها وأوديتها التي تحولت إلى بساط أخضر وعيون جارية. هنا أحد الشلالات الطبيعية الذي ينبع من أعلى الجبل. بدأت الغيوم تغطي السماء ولف السحاب قمم الجبال. الوقت الآن بعد صلاة الظهر مباشرة، ووجهتنا إن شاء الله إلى منطقة جازان. هناك تحذيرات من احتمالية هطول أمطار غزيرة على منطقة عسير وجازان، وها هي قد بدأت في الهطول. يربط هذا الطريق محافظة رجال الماء بمحافظة الدرب التابعة لمنطقة جازان، وطريق عقبة الضلع الذي يصعد إلى مدينة أبها. أجواء وطبيعة على هذا الطريق يصعب وصفها. هذا مركز الحبيل التابع لمحافظة رجال الماء، والذي يشهد في كل عام فعاليات وبرامج مهرجان العسل. بعد خروجنا من مركز الحبيل ووصولنا إلى مركز مربة في منطقة عسير، ازدادت غزارة المطر المصحوبة بالبروق والرعود الشديدة.
وهذه السحابة السوداء فوق عقبة ضلع. البروق تزداد بشدة وأصبحت تضيء الأرض من كل الاتجاهات، وتحول النهار إلى شبه ليل، نسأل الله السلامة. برق ورعد ورياح قوية، يبدو أننا دخلنا في عاصفة مطرية شديدة. أصبحت الأجواء مخيفة. شاهد كيف ضرب البرق عمود الكهرباء، قطع التيار الكهربائي عن المنطقة. البروق تزداد بشدة وأصبحت تضيء الأرض من كل الاتجاهات. أشاهد البرق يضرب الأشجار والأعمدة في اليمين والشمال. ازدادت غزارة المطر، ونحن الآن نقطع طريق الدرب عقب ضلع باتجاه وادي رملان. كلما الأمر أصبح أكثر صعوبة، فلاحظوا تحول الطريق إلى مجرى للسيل. المطر غزير جدا ويأتي على شكل موجات. الكثير من السيارات توقفت على جال الطريق تنتظر أن تنتهي هذه العاصفة المطرية. يبدو أننا دخلنا في قلب العاصفة. مطر غزير ورياح شديدة. تخاف أن تتوقف في الطريق فيأتي من خلفك أحد يصدمك. الرؤية يعني صعبة، وإن أخذت على جانب الطريق فتخاف أن يكون السيل قد جرى في التربة. الأجواء مخيفة والوضع صعب، وخصوصا على أصحاب السيارات الصغيرة. الله المستعان. نسير بمحاذاة وادي رملان، وإذا سال مع هذه الغزارة في المطر فالوضع بيكون مختلف، ولكن نسأل الله اللطف. هذا المثلث أو التقاطع مع طريق أبها جازان أمام بلدية محافظة الدرب. التقاطع فيه جزيرة ودوار، والرياح الشديدة تعصف بالأشجار، نسأل الله أن يلطف. حقيقة خاطرت بالسفر في هذه الظروف وهذه الأجواء التي لم أعيش مثلها من قبل. العالم متوقفة هنا، خوف من الأودية تقطع الطريق وتجرف الجسور والعبارات ثم تجرفهم معها. تاريخ الأمطار على المنطقة هنا يحتفظ بالكثير من الحوادث، نسأل الله السلامة. سنتوقف هنا حتى تخف العاصفة. تقريبا جميع السيارات التي تمر من هذا الطريق توقفت. تبعد مدينة جازان عنا الآن حوالي 100 كيلو متر، يعني تقريبا ساعة ونصف. ما علينا إلا الانتظار حتى الله يفرجها وتخف العاصفة ثم نتحرك. بدأت السيارات تتحرك على الطريق السريع وتحركنا معها، وحدة المطر وغزارته تراجعت بعض الشيء. ولكن نلاحظ أن الأودية القريبة بدأت تتدفق بقوة شديدة. هذا وادي رملان في بداية جريانه.
من قوة وغزارة المطر تحولت الأرض المنبسطة إلى مجاري للسيول. الأرض بكاملها مغطاة بالمياه. لا زالت الأمطار تواصل هطولها والأودية تجري بملئها. طبيعة الأرض في جازان سهول ممتدة حتى البحر. لا زالت العاصفة الرعدية والمطر الغزير تواصل على المنطقة. سبحان الخالق، روج خضراء على مد النظر. لا زلنا نشاهد سحابة سوداء تغطي سماء جيزان. قبل وقت صلاة المغرب بقليل وصلنا إلى وادي شهدان، ويبدو أن في بداية جريانه. يتواجد الكثير من الأهالي ومحبي متابعة السيول والأمطار لمشاهدة جريان الوادي. توقفنا على جال الوادي لأخذ بعض اللقطات من الأعلى. هذا هو وادي شهدان الذي ينبع من جبال الصهاليل ويقع إلى الشمال الشرقي في محافظة صبية، وهو واحدة من أكبر الأودية في جنوب السعودية وأجملها لما يتمتع به من جريان في أغلب أيام العام، وكان في أوقات سابقة يتسبب في فيضانات ويجرف الطرق عند هطول الأمطار بغزارة على المنطقة، حتى أقيم عليه سد فخفف من آثاره وحد من قوة جريانه ومن الفيضانات والدمار الذي كان يخلفها. ويلاحظ أن السيل خفيف وليس السيل المعتاد لوادي شهدان، أو أنه في بداية جريانه، أو أن الأمطار التي هطلت على منابعه في جبال الصهاليل تكون أخف من الأمطار التي هطلت في المنطقة التي مررنا بها. نحييكم من قلب مدينة جازان في اليوم الثاني من رحلتنا، وهذه هي الواجهة البحرية في جازان، وهي من أجمل الأماكن في المدينة. بعد أن نأخذ جولة قصيرة سننطلق بإذن الله تعالى إلى وجهتنا محافظة العارضة في منطقة جازان، ونستكشف سويا الأماكن الجميلة ونشاهد المناظر الخلابة والأودية الجارية التي ستقابلنا إن شاء الله على طريقنا. خرجنا من مدينة جازان ونحن في طريقنا إلى أحد المسارحة أو محافظة أحد المسارحة. هذا مدخل محافظة أحد المسارحة، وهي محافظة تتبع لإمارة منطقة جازان وتبعد عنها حوالي 50 كيلومتر جنوب، وتقع على أحد أكبر الأودية وهو وادي خلب الذي ينبع من جبال اليمن. مدينة جميلة واستمتعنا بالتجول فيها وبين مزارعها التي تحيط بالمدينة وعلى ضفاف وادي خلب. وتشتهر هذه المزارع بإنتاج المانجو والتين والجوافة والذرة الرفيعة والدخن والسمسم. وتحيط بالمحافظة طبيعة رائعة وجميلة. وهنا نأخذ من سماء المحافظة بعض اللقطات للمزارع التي على ضفاف وادي خلب. هذا هو وادي خلب الذي ينبع من جبال اليمن، ثم يدخل الأراضي السعودية ويمر بعدد من المحافظات، ومنها محافظة أحد المسارحة التي نحن فيها الآن، حتى يصب في البحر الأحمر. غادرنا محافظة أحد المسارحة
إلى وجهتنا محافظة العارضة بعد أن استمتعنا بالجمال والطبيعة في هذه المحافظة الجميلة. هذا الطريق هو الطريق السريع الذي يربط محافظة أحد المسارحة بمحافظة أبو عليش، وسنأخذ منه بعد قليل يمين ونتجه لطريق الخوبة. هذا هو طريق الخوبة، ومنه سنتجه إن شاء الله إلى العارضة. شاهدوا ما أجمل هذه المناظر الجميلة على يميننا، وسوف نلتقط لكم بعض الصور الجوية لهذا الطريق لتتضح لكم الصورة أكثر. هذه هي المزارع، وهي على مد النظر في هذه السهولة المنبسطة في تهامة، وكما ترون على أطرافها توضع عقوم التراب بارتفاع معين للمحافظة عليها ومعرفة حدودها، وتحول دون انجرافها من السيول، ويترك بعض الفتحات في أطرافها تسمح بدخول كميات معينة من المياه عند هطول الأمطار. هذا الطريق كما ذكرت لكم هو المتجه إلى الخوبة، وهي منطقة حدودية، ولكن إحنا بننعطف من هنا ونتجه إلى طريق أو المخرج طريق الجوة الذي يأخذنا إن شاء الله إلى محافظة العارضة. هذا هو طريق الجوة. أتى على يميننا أحد أجمل الأودية وهو وادي مسلة، وكما ترون الخضرة والأشجار على ضفافه، ولا بد من التوقف فيه والاستمتاع ببعض الوقت. مما يزيد جمال هذا الوادي إن المياه تجري فيه مياه صافية عذبة، أنواع من الأشجار المختلفة على ضفافه، والعنصر الأهم هو الهدوء. مكان هادئ لا تسمع فيه إلا صوت العصافير وخرير المياه. هذه لقطة من الأعلى للوادي. قابلنا على الطريق هذا العمل الجميل للمركز الوطني لتنمية الغطاء النباتي ومكافحة التصحر، حيث وضع لوحة تعريفية أمام هذه الشجرة المعمرة مدون عليها نوع الشجرة وهي شجرة السلم والكثير من المعلومات عنها، وأحاطها بسياج جميل. يشكر المركز على هذه المبادرة. في طريقنا إلى محافظة العارضة، وإحنا على طريق الجوة، وكما ترون المشهد صراحة يحبس الأنفاس. ما شاء الله تبارك الله، غابة على يميننا وغابة على يسارنا، والطريق يخترق هذه المناظر الجميلة، والوادي يجري مرة يأتي على اليمين ومرة يأتي على اليسار، ونحمد الله ونشكر على هذه النعمة التي أنعم بها على بلادنا، ونحمد الله ونشكر أيضا على هذا الوطن الجميل الرائع الذي الحقيقة أينما وجهت تجد مناظر وتجد السعادة وتجد البسطة والمتعة، فأسأل الله يديم عليه الأمن والأمان. كدنا أن نفقد طائرة الدرون، كانت بترتطم بعمود الكهرباء في هذه المنطقة أو في هذا المكان بالتحديد، ولكن الله الحافظ
وأخيرا استطعنا أن ننزلها سالمة. عند وصولنا إلى هذه البلدة الصغيرة توقفنا لأداء صلاة الظهر والعصر جمعا وقصرا قبل أن نواصل سيرنا إلى محافظة العارضة. سبحان الله المبدع المصور العظيم، شاهدوا هذه الطبيعة الجميلة التي والله أنه يصعب وصفها، وتكتمل الصورة الرائعة بعبق المكان والأجواء الساحرة والطبيعة الخلابة، وهي تكتسي بردة خضراء مطرزة بألوان متنوعة من الأزهار والنباتات العطرية الفواحة، ما يضفي على الجمال جمال. وهذه المياه على يميننا، وتوقفنا في هذا المكان لنعطيكم صورة عن محيطنا والجمال الذي تتمتع به هذه المنطقة. منطقة جازان تتميز هذه الأيام بجمال الطبيعة وخضرتها الأخاذة وجبالها وأوديتها التي يجري بها الماء في ظل ما شهدته المنطقة ولفترة طويلة من أمطار غزيرة غير مسبوقة ولله الحمد. واللي يشاهد جبال وبراري ووديان منطقة جازان حقيقة تصيبه حالة من الدهشة من هذه الأجواء الساحرة الفريدة والجمال الطبيعي والمسطحات الخضراء والمسطحات المائية والمساحات العشبية التي غطت المناطق السهلية والجبلية. دخلنا الآن محافظة العارضة وسنتجه إلى جبال العبادل والمطل، مطل العارضة. توقفنا عند هذا البائع الذي كان يبيع التين الشوكي وهو منتجات العارضة، وكان مذاقه جميل جدا. تعد محافظة العارضة التي تقع شرق جازان على بعد تقريبا 60 كيلو متر، والمراكز والقرى التابعة لها وجهة سياحية بارزة بفضل مقوماتها الطبيعية المتنوعة من جبال وسهول وغابات خضراء وأودية متدفقة، قد جعلتها هذه دائما محل اهتمام الزوار والراغبين في الاستمتاع بجمال الطبيعة في منطقة جازان ومناظرها التي تجتذب السياح والمتنزهين من كل مكان، وتجدها دائما على قائمة وجهاتهم. إلى مطل العارضة، وهو منتزه الأمير محمد بن ناصر. يمتاز هذا المنتزه بإطلالته الجميلة على محافظة العارضة، ويعطي السائحين والزوار فرصة مشاهدة الجبال المحيطة منها جبل سلا وجبال العبادل، وإطلالة جميلة على محافظة العارضة وواديها. ويتوفر في هذا المنتزه الكثير من الخدمات، منها الجلسات والمطلات وألعاب الأطفال والمسطحات الخضراء الجميلة. وفي الإجازات الرسمية تجد هذا المنتزه مزدحما بالزوار قادمين من داخل جيزان ومن خارجها. نبدأ صعودنا إلى أعلى جبل العبادل وسط هذه المناظر الجميلة الأخاذة التي اكتست بها محافظة العارضة سهلها وجبلها، مما أضفى على مشاهدها سحرا إضافيا، خاصة عندما يغطي الضباب المرتفعات مثل جبل سلا وجبل قيس والعبادل، وهي من أهم المعالم الطبيعية في محافظة العارضة والمنطقة عموما. وتوفر هذه المرتفعات إطلالة بانورامية آسرة على المشاهد المحيطة، ومكان تعتبر رائع للمغامرين ومحبي صعود المرتفعات والقيادة فيها، الذين يستمتعون بطرقها المتعرجة التي تصعد
بهم إلى فوق ما يقارب 2500 متر فوق سطح البحر، فيستمتعون بهذه المشاهد وهذه المناظر الجميلة الرائعة والمقومات والمعالم السياحية والمواقع الأثرية، ويشاهدون القرى والمنازل المتناثرة على سفوح هذه الجبال. جبل العبادل الذي صعدناه من الجبال الشاخصة الارتفاع ذات التضاريس الغارقة في جمال الطبيعة، ودائما ما يعانق الغيم قمته، ويعتبر من الأماكن الوعرة إلى حد الدهشة، ويقارب ارتفاعه عن سطح البحر حوالي 3000 متر. ويتمتع هذا الجبل بالمناظر الجميلة بين جريان المياه وكثرة الأشجار، وتصل الخدمات إلى كل منزل في هذا الجبل. كنا تقريبا قد وصلنا إلى قمة الجبل، وسوف نعاود النزول. كان صعودنا لهذا الجبل بحد ذاته متعة رغم صعوبة الطريق وكثرة منحنياته، ولكن الأجواء والطقس المعتدل يسيك حتى نفسك. والأجواء هنا كلما ارتفعت إلى الأعلى تميل إلى البرودة، وهذا المكان وهذه المناطق تحظى بإقبال كثيف من السياح للاستمتاع بالأجواء الجميلة والتضاريس البديعة والغطاء النباتي المتنوع. أثناء عودتنا والنزول من قمة الجبل كانت الأمطار قد بدأت في الهطول، والوعورة وصعوبة الطريق أحيانا تجد بعض السيارات متعطلة. عشاق المغامرة والطبيعة يرون في العارضة وجهة مثالية للاستمتاع بجمال الطبيعة واستنشاق الهواء النقي. كما تتميز العارضة ومحافظات القطاع الجبلي بجازان بوجه عام بأودتها الجارية التي تشكلت بعد الأمطار الأخيرة، وتشاهد الكثير من السياح والمهتمين بالطبيعة في كل مكان يلتقطون الصور ويوثقون هذه الأجواء الجميلة من خلال هواتفهم الذكية. غادرنا محافظة العارضة عند الساعة 5:30 تقريبا لنختم جولتنا لهذا اليوم الثاني من رحلتنا بزيارة لسد وادي جازان. الطريق إلى السد وسط هذه المروج الخضراء، بدأ يظهر لنا سد وادي جازان، والذي أنشئ لتخفيف حدة الفيضانات ودرء أخطارها عن الأرواح والممتلكات، والتحكم في المياه المخزونة وصرفها وفق حاجات الزراعة والري، وتطوير المنطقة ونموها زراعيا واجتماعيا. وتتجمع السيول من 5 أودية في بحيرة السد التي يبلغ مخزونها 51 مليون متر مكعب. نوع السد خرساني، وارتفاعه 35 متر فوق مجرى الوادي، وطول السد تقريبا 316 متر، وطول المفيض 106. وبحسب ما قرأت عن هذا السد فإنه عند إنشائه غمرت مياه 7 قرى صغيرة كان يسكنها تقريبا 267 مواطن تم تعويضهم من قبل الدولة. وفي جانب السد تقع العين الحارة التي تجد إقبالا من الزوار للاستخدامات المتعددة في التداوي والاستشفاء من أمراض عديدة. حياكم الله في اليوم الثالث من رحلتنا إلى منطقة جازان أو إلى خريف جازان. وقبل مغادرتنا مدينة جازان أحببنا أن نأخذ بكم جولة على الكورنيش، والذي يعتبر من أجمل الأماكن في جازان.
في هذه الأجواء الرائعة وتحت هذه السحابة المحملة بالخير بإذن الله نغادر مدينة جازان الجميلة بعد أن قضينا فيها أجمل وأمتع الأوقات إلى محطتنا التالية جبل فيفا. فإلى أن نلتقي نستودعكم الله.